أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه واتبع هداه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ما تعاقب الليل والنهار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وارض عن ساداتنا من المهاجرين والأنصار وصحبه وآل بيته وتابعيهم بإحسان. اللهم صل وسلم وزد وبارك على النبي الطيب الطاهر سيدنا محمد وعلى إخوانه من النبيين والمرسلين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. المسلمين والمسلمات في أي أرض كنتم من أرض الله، مرحبا بكم مع هذا اللقاء المتجدد مع هذا هدى وفضيلة الأستاذ الدكتور عمر عبد الكافي حفظه الله. اهلا وسهلا. مرحبا بك والمشاهدين، اهلا وسهلا. ما زلنا مع الهدى الذي نتلمسه جميعا من كلام الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، ولنا اليوم وقفات مع مثل ضربه النبي صلى الله عليه وسلم للناس مع القرآن الكريم فيما أورده البخاري في صحيحه من طريق أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن كمثل الأترجة، طعمها حلو وريحها حلو، ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل التمرة، لا ريح لها وطعمها حلو، ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة، لا طعمها مر وريحها طيب، ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة، لا ريح حلو ولا طعم حلو. أستاذنا الدكتور، القاسم المشترك أمامي في هذا الحديث أنه الإيمان طعم والقرآن رائحة. أحمد الله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أولا المؤمن كالغيث أينما حل نفع، والمؤمن كالنحلة إن أكل طيبا، وإن أطعم طيبا، وإن وقف على عود لم يخدشه ولم يكسر. والمؤمن في داخله يعني حلو المذاق إذا جاز التعبير، تتذوقه وتتذوق أخلاقياته أسماع الملائكة، حتى إن مرض أو نام افتقدت صوته، ولذلك تعرفت على صوت ذي النون داخل في بطن الحوت، في بطن الظلمات، في غمار البحر، صوت معروف في أعماق بعيدة. هذا هو المؤمن عندما نادى: سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إذن المؤمن ما بين طعم ورائحة، ولكن لا تعطى الرائحة الطيبة إلا إذا تمكن القرآن داخل المؤمن كي يصير يعني داخله يعني حلوا، ويأتي القرآن ليريحنا منه الرائحة الطيبة، فيبقى مخبر ومظهر. فلا يكفيني أن الإنسان سبحان الله العظيم يكون مظهره جميل وكلامه جميل، وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم، فهؤلاء يا سلام يظهر كده الواحد يستحي أن يسأله سؤال يعني معذرة يعني متدني المستوى، فتجده أول ما يتكلم يهوي بك في من مكان سحيق. فالمؤمن له طعم، هذا الطعم جميل أن نأكل طعاما طعمه حلو، وأجمل أن نأكل طعاما له طعم حلو وريح طيب. فهنا الصورة تكتمل بالطعم الحلو عند المؤمن،
وبريح القرآن الجميل الذي نتنسمه من هذه الألفاظ الطيبة التي تخرج من كلام الله على لسان هذا المؤمن، كما كان أبو موسى الأشعري يعني: لو أعلم أنك تسمعني يا رسول الله لحبرته لك تحبيرا. يعني لما نرى أن كتب التفسير تتكلم عن سيدنا داود الذي مدح النبي صلى الله عليه وسلم أبا موسى وقال: لقد أوتيت مزمارا من مزامير آل داود. يقال في بعض كتب التفسير أن داود كان عندما يرتل الزبور يتوقف ماء النهر عن الجريان. سبحان الله العظيم. ولأن الكون كله كان مع داود في ترنيماته، يعني يا جبال أوبي معه والطير. فالمؤمن عندما يرنم القرآن ويترنم به ويدندن به فالملائكة تسمع هزجه. طيب فضلتك، وقد دخلنا إلى ساحة القرآن الكبيرة وحديقة القرآن الفيحاء. أسيد بن الحضير رضي الله عنه في جرن له وإلى جواره ابنه يحيى، تمام، يقرأ القرآن الكريم ليلة الجمعة. فالفرس كما جاءت الرواية جالت أو طاشت، إذن الخيل متابع القراءة. يعني هو ما توقف عن القراءة. نسرد الصورة الأول وبعدين يعني نعرض الصورة ثم نشرحها، يعني كي نذكر فقط عن الذين يستمعون إلينا أهل علم، ونحن بس نذكر. الله يرضى عليك يا رب. والذكرى تنفع المؤمنين. الله يرضى عليك. يعني أذكر نفسي خلاص. الله يرضى عليك. فقال بيحكي النبي صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة: بالبارحة يا رسول الله بعد صلاة العشاء أمام بيتي بين أرتل سورة الكهف رأيت أن فرسي تحمحم وقد جالت حتى كادت أن تقطع حبلها، ويحيى ولدي يحبو بجوار صغير فخشيت عليه منها فتوقفت عن القراءة. يعني سبب الحركة دي كلها أثر القراءة. نعم. فلما توقفت رأيت كأن قناديل مضاءة كانت تتدلى وتتنزل من السماء، فلما توقفت إذا بها تصعد حتى اختفت. الأغرب من الخيال رد فعل الحبيب صلى الله عليه وسلم، قال: اقرأ ورتل يا أسيد، اقرأ ورتل. قال: أنا أحكي لك عما حدث. يقال إن النبي صلى الله عليه وسلم زي ما نكون، بس يعني مش عايزين إخواننا الدرويش ياخدوها حجة علينا ولا ياخدوها من أفواهنا، يعني حجة لهم، أن هذه أحوال. حال النبي صلى الله عليه وسلم أن الله ينقله إلى الماضي كما ينقله إلى المستقبل، كما رأى ليلة المعراج أشياء لم تحدث إلى الآن ولكن صورها له قريبة فرآها رأي العين، حتى إن جاء يوم القيامة هو الوحيد الذي يشاهد هذا للمرة الثانية فلا يفزع. ودعوة الأنبياء والملائكة والمقربون يوما: يا رب سلم يا رب سلم. وهو يقول: يا رب أمتي. هذا الثبات منه كما ثبته رب العباد ومما شاهده من قبل في مشاهده المختلفة. فهو الماضي ينحسر أمامه يأتي إلى الحاضر، والمستقبل يأتي ليراه أيضا في الحاضر. اقرأ ورتل. فلما علم قال: هذه سكينة الله تنزلت لقراءتك، ولو ظللت تقرأ لرآها كل أهل المدينة. إذن السكينة عندنا هي شيء معنوي، وعند الصالحين شو محمد ذلي أو معرفش، أنا هقول جملة وأنت قول لي أنا موافق ولا غير موافق. يعني الصحابة في يقظتهم كانوا كحالتنا عند نومنا. طفولتك بتحسن الظن بينا على الله يرضى عليكم الى اخر ولا نظن فيكم الا خير. الله يسعدك. يعني نحن لما ننام الروح بتواجه ملأين، الملأ الاعلى والحاجز البشري، هذا اذا جاز التعبير الحاجز الترابي، الاهاب الترابي المظلم، والانسان يترقى بقدر ما يشع الجانب الروحي فيه ويتغلب على الاهاب الترابي فيضيء كما كان الصحابه. نحن لا نشعر بهذا إلا إذا نمنا على ذكر. فالروح تواجه الملأ الأعلى، فأرى أبي وعمي وخالي وجدي الذين ماتوا، أرى النبي صلى الله عليه وسلم في الرؤيا، وأرى الصحابة والصالحين وإلى عالم الملكوت. الصحابة كانوا في يقظتهم كحالتنا نحن، كانوا في نومهم في يقظتهم كانوا كحالتنا في نومنا، لأن الروح شفافة. إني لأشم رائحة الجنة خلف أحد، يبقى هو على اليقظة وشايف. احنا ما رأيناها إلا بعضنا رأها في الرؤيا حاجة زي كده أو شمها هكذا، لكن أن نتنسمها في مجلس العلم يعني رأيناها عند الكبار من علمائنا رحمة الله عليهم. جلسنا في مجالس فشممنا رائحة ما وضعها أحد، هذا عند وجود الصالحين. فحتى كان الإمام
أحمد عندما يذكر الشافعي ويكون متكئا في مرضه الأخير كان يجلس. يا إمام عندما يذكر الصالحون يجب أن نجله احترام، حتى سبحان الله احترام الرفاة. أحد طلاب العلم يقول كان في دولة عربية وجاء لزيارتها فضيلة الإمام الأكبر الشيخ عبد الحليم محمود رحمه الله، فأخذ يحدثهم عن الصلاة. الناس منتظرة حديث الإمام الأكبر وهو كان محدث لكن أخذ يحدثهم عن الوضوء، الصلاة، كلام يحفظه الناس. ثم دخل بهم إلى الفاتحة، فلما دخل في الكلام عن الفاتحة فتح الله نعم. أحد الرواة وهو من جيراننا يقول يقسم أن الصلاة كانت سرية ظهر أو عصر، يقول من كلام الإمام الأكبر على الفاتحة أنا كنت أسمع الفاتحة التي يقرأها، لدرجة أني سألت هو الإمام أخطأ؟ قالوا لا. بس قلوب العارفين لها عيون ترى ما لا يراه الناظرون، وأجنحة تطير بغير ريش إلى ملكوت رب العالمين. بلغ الأمر بأبي العباس المرسي أنه صلى وراء شيخ أبي الحسن فقرأ أبو الحسن سنعود بمشيئة الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته. عدنا بفضل الله. أخطأ قالوا لا. بس قلوب العارفين لها عيون ترى ما لا يراه الناظرون وأجنحة تطير بغير ريش إلى ملكوت رب العالمين. بلغ الأمر بأبي العباس المرسي أنه صلى وراء شيخ أبي الحسن فقرأ أبو الحسن يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. قال أبو العباس ورد في خاطري يعني خواطر جاءت في الصلاة يهب لمن يشاء إناثا يعني حسنات يعطي من يشاء حسنات ويهب لمن يشاء الذكور يعني يعطي بعض الناس أعمالا أو يزوجهم ذكرانا وإناث أعمال وحسنات ويجعل من يشاء عقيما لا حسنات ولا أعمال. وانتهت الصلاة فات المغرب. فلما انتهت الصلاة وختمها الإمام نظر إليه قال يا أبا العباس ما أجمل تفسيرك لكتاب الله في الصلاة. لا إله إلا الله. يعني احنا عايزين ندخل على يعني قضية أبو موسى أسيد بن الحضير رضي الله عنه. نعم. ففضيلتك ذكرت أن الخيل يعني بدأت يعني تتحرك وتستشعر عظمة ما يقرأ أو ما يتلى. يبقى إذن وذلك هو الكون كله وما من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه. كل قد علم صلاته وتسبيحه لكن القرآن يعني يسمعه الكل. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل إذن هذا الجبل لو لم ينزل على قلب رسول الله ونزل على جبل لرأيته خاشعا متصدعا. هذا الخيل هذا الفرس عند أبي يحيى رضي الله عنه سيد بن الحضير الله يرضى عليه فأن تحمحم وأن تريد أن تقطع. لأن في حديث البخاري وفي حديث مسلم لما نفرت بغلة رسول الله صلى الله عليه وسلم وكاد أن يقع من فوقها وقال يا رسول نفرت البغلة وساء خلقها. قال ما ساء خلقها ولكنها كيف لا تنفر وهي تسمع مقامع الحديد في القبور. ثم أكمل الحديث أطت السماء وحق لها أن تأطنا فيها موضع 4 أصابع إلا وفيها جبهة ملك ساجد يسبح بحمد الله حتى إذا حشروا بين يدي ربهم يوم القيامة قالوا سبحانك ما عبدناك حق عبادتك. الكون كله في حالة تسبيح وما ينسى وما يتناسى إلا المكلف بحمل الأمانة للأسف. يبقى المؤمن الذي يقرأ القرآن شبهه النبي صلى الله عليه وسلم هذه الفاكهة الطيبة الرائحة حلوة المذاق جمعت بين الأمرين طعم طيب وريح طيب لأنه هو داخله طيب وظاهره طيب. الباطن ولا يعني باطن ده فيه ناس شو محمد باطنهم أحلى من ظاهرهم كما قال ابن الجوزي بل أحلى بواطنهم خير من ظواهرهم بل أحلى يعني فهم عند الله أفضل من الملائكة لهم هذه الدرجة لأن خيرهم سبق شرهم وهو مركب فيه الشر فإن خيره يسبق شره عند الله أفضل من الملك. طيب مؤمن لا يقرأ القرآن مؤمن لا يقرأ القرآن لا يتركه إيمانه فهو حلو أو طيب القلب فيه كل الخلق الحسن ليس فيه حقد ولا ضغينة ولا حسد ولا ولكنه لا يطيب ما حوله بالأثير المحيط بقراءة القرآن فهو كالتمرة يعني جميلا نتعامل معه جميل لكن لا نشم منه ريحا طيبة ووجب عليه نحونا أن نشم منه هذا الريح أن نسمع منه القرآن. طب البعض أستاذنا احنا نتكلم على أهل الإيمان نعم. بيتعذر بأنه مفيش وقت وفي ضيق وزحمة الأعمال في حين وأنا بقرأ في سيرة سيد الأزهريين في العصر الحديث الشيخ محمد عبد الله دراز لما كان في السوربون كان يقول طول حياتي أقرأ في اليوم 5 أجزاء. قالوا حتى أيام الحرب العالمية قال لي داخل الحرب العالمية بالقرآن داخل الحرب العالمية شغال في 5 أجزاء. تمام. أولا هؤلاء الصالحون حتى علمونا صغارا شيخ محمد أن يعني راجع في 5 كي لا تنس. نعم. يعني وظننا أن هذا لولا أننا حفظنا فكرنا من القرآن
نص ظننا النص، نعم. فوجب تنفيذ النص، لا اجتهاد مع النص، فما اجتهدنا الحمد لله رب العالمين. لكن نسأل الله ان يلحقنا بالصالحين. فقضيه ان لماذا يتعلل هؤلاء المتعللون بمساله الوقت؟ الوقت لا نستطيع ان نقول عنه الا انه جندي من جند الله، يوسع الله فيه ويبارك فيه لمن يشاء، فيصير مع يوشع عليه السلام حتى يؤخر الله له الشمس، حتى قال شوقي: ألا يا أخت يوشع خبرينا على الشمس. والإنسان عندما تسلب منه بركة الإيمان، وهو الذي يسلبها من نفسه بالهوى وبالشيطان وإلى آخره، تسلب منه بركة الوقت، فيشتت عليه الوقت، يشعر أنه في طول اليوم عايز يقعد آخر اليوم كده. أي مشاهد أو مشاهد يراجع كده عمليه اليوم للإسلام، لنفسه، لآخرته، لعياله، بما يرضي الله. هيكتشف انه الوقت ضاع. يا مؤمن اذا جلس كل يوم 3 ساعات امام التلفزيون فقط على مدى 20-30 سنه، يعني هذا الوقت العجيب، يعني والله هو مغبون غبن نفسه. فالذي يدعي تفضل استاذ. لا، الذي يدعي ان الوقت ليس حليفا له، وان الظروف تغيرت، وان ملابسات الحياه، نقول انت الذي تغيرت. ان عده الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله، والجمعة 7 أيام، واليوم 24 ساعة. هي إما بركة أو لا بركة، لكن الوقت كما هو، الوقت ثابت. نعم. بعض الباحثين في دراسات حديثة ذكروا أنه الإنسان العادي اللي بيعيش في عاصمة من العواصم، لا سيما اللي فيها زحام كالقاهرة أو دبي أو ما شابه ذلك، وهو يتنقل إلى عمله يوميا، بيقضي 5 سنوات من عمره في المواصلات. تمام. 5 سنوات. تمام. فلماذا هذه الأوقات لا تكون في ميزان الحسنات؟ بس كده. أنا أعرف إنسان يعني ساكن في الشارقة، طبيب فاضل يصلي عندي، فبعد 4 سنوات من سكنه بالشارقة إلى دبي، كانت في أي سنوات قبل 2008 كانت الدنيا مزدحمة جدا، فيصل في ساعة ونصف إلى المستشفى. فيقول: في هذه السنوات ال3 الماضية التي كنت فيها في الازدحام حفظت القرآن كله. ما شاء الله. يسمع الآية ويرجع، يسمع الآية ويراجع ورايح جاي. 3 سنوات كان حفظ القرآن منفردا. هذا استغل، هذا لم يضحك عليه الوقت، بل هو الذي استغل الوقت. يعني يعني يقول ايه: شكر نعمة الله في ايه؟ في هذا الوقت الذي يراه الناس هباء منثورا ومتذمر ومتأفف وظهره وجهه، لا، هو كان عايش مع حلاوة القرآن. أنا بقى هستاذن فضلتك في جملة كنت أقولها في معهد إعداد الدعاء للطلاب، وبحس يعني نوثقها مع حضرتك. قلت لهم: الانتساب بالزور إلى القرآن يكرم صاحبه، منتسب بالزور يا هذا صدقت فيما قلت. الذي يأتي إلى المجلس، مجلس العلم، وهو ينوي أن يكتب تقرير في الشيخ أو في المستمع، نعم، لن يحرم الفضل. هم الجلساء لا يشقى بهم جليسهم، هو جاي بنية شر لا يحرم. ليه؟ أول شيء يقول: الله، والله الراجل ده يقول كلام طيب. أصل شوف، الفطرة لا تكذب، وتستطيع أن تتغلغل الأفكار الطيبة داخل الفطرة دون أن يدرك صاحبها، ولو بعد حين. طب بفضلك بس لازم تفسر لنا، وأنت كنت من أقرب الناس لمولانا الشيخ كشك رحمه الله، لما أخذ يدعو وقال: اللهم اغفر للصف الثاني وتجاوز عن الصف الثالث واغفر لباقي المسجد. قالوا: طب والصف الأول يا مولانا؟ قال: هذا اللي بيكتبوا تقارير. رحمة الله عليه. يعني جلهم وأعرف كثيرا منهم يعني، وكان عندي في أسد بن فرات هذه العينات وأعرفهم طبعا. فسبحان الله، جاءوا الأول لمهمة، ثم تغيرت المهمة إلى همة، ثم علت الهمة فصاروا من أهل علو الهمة. ما شاء الله. بس والله بدون ذكر أسماء. بس أكيد طلعوا معاش يا أستاذ. معلش يا زواد. لا، المؤمن لا يعرف المعاش ولا يعرف التقاعد. المؤمن سبحان الله يعمل إلى اليوم اللحظة الأخيرة من حياته، طالما أنه عمل نافع، وطالما أن الله أعطاه يعني طول العمر بحسن العمل، والله وبقى أعطاه فرصة للتوبة. وأعرف منهم من ذهب فاستسمح الناس، ومن كان إذا رأى مظلوما ظلمه يوما وتذكره يذهب إليه ويستسمحه بشتى الوسائل، لأنه يخاف على آخرته. سبحان الله. وفي اللي بعد عنك والعياذ بالله طبس على قلبه فلا يرى نفسه إلا مصلحا. نعم. المنافق، نعم، والعياذ بالله،
والعياذ بالله يقرأ القرآن فريح القرآن يخرج من فم المنافق، لأن القرآن في ذاته ريح طيب. نعم. لا ننظر من يخرج من أو من يعني أعزك الله. أعرف، مش أعرف، يعني يقال أن بعض الناس المقرئين الكبار كانوا يعني عشان يعني يبدعوا في القرآن ربما يعني يتعاطى أشياء مش طيبة، وربما يدخن لكن له ريح طيب في القرآن، لكن لا ندري ماذا في قلبه، هذا بينه وبين الله. فالمنافق إذا قرأ القرآن فالقرآن في ذاته ريح طيب، والإنسان يجب أن يعطر. يعني يا بؤس من لم يعطر حياته بكتاب الله. وأقول دائما أن أي بيت مسلم الآن فيه عدد نسخ من المصاحف أكبر من عدد النسخ اللي كانت موجودة في العالم الإسلامي أيام علي بن أبي طالب، أيام كان أمير المؤمنين. أي بيت واحد كان في عدد نسخ من المصحف أكثر من عدد النسخ الموجودة في العالم الإسلامي. لكن ماذا صنعوا بهذه النسخ القليلة وماذا صنعنا بالنسخ المتعددة؟ لكن سبحان الله أستاذنا، كان من الأشياء الملفتة للنظر في أمر القرآن، فضلتك بتكلمني أمس وبرضه في المسابقات التي ظهرت في الأيام الأخيرة، ظهور عدد من الحفظة في ليبيا ملفت للنظر. وليبيا العجيب فيها، أنا حضرت بأحضر دائما المسابقة السنوية الحقيقة في ليبيا. هي بلد 1,000,000 حافظ ما شاء الله. هم 5 مليون، خمس الشعب الليبي يحفظ القرآن. الله أكبر. هذا أمر. الله أكبر. والأمر الثاني عشان نذكر الناس بحسناتهم، لأن لما يكون في حسنات يجب أن تنتشر، لأن الناس واخدة موقف أحيانا من الإعلام وغيره. الحاصل على إجازة في القرآن أو في حفظ القرآن يعامل في الدولة معاملة الحاصل على مؤهل عالي حتى لو لم يكن معه الابتدائية، ويأخذ راتبه. الراتب كامل. الراتب متكامل منذ أن يحفظ القرآن يأخذ راتب المؤهل جو. ولا شيء يحسب نعم. للليبي. نعم. والله يعني حقيقة أنا لفت نظري دخول في المنافسات وتفوق. لا، اولا احنا حتى عندنا في جائزه دبي الدولة القرآن الكريم، احنا على مدى ال 12 سنه الماضيه دائما غالبيه الاوائل ليبيين. سبحان الله. عجب. مع ان عرف القرآن زمان ما بين مصر وتركيا والمغرب، يعني هنا المثلث، هنا الصوت وهنا الكتابه وهنا سبحان الله انواع القراءات، لكن او جمال الصوت المصري مع القراءه مع الكتابه التركيه. لكن المجموع أن تظهر الآن ليبيا الحقيقة يعني متفوقة في هذا الأمر. طيب ليبيا 5 ملايين نسمة، فيهم 1,000,000 رجل حافظ. وامرأة. نعم. بين رجل وامرأة. طيب كم مليون يحفظ الإنجيل؟ أولا ولا واحد ولا شخص. لا يحفظ. لا يحفظ. احنا فيما ورد في اظن في مسند الامام احمد ان سيدنا موسى لما تلقى الالواح قال يا رب ارى في الالواح امه اناجيلهم في اول صفه اناجيلهم في صدورهم، لان دي مش موجوده الا عند اناجيلهم في اللهم اجعلهم امتي يا رب. قال كلا يا كريمي انما هم امه احمد. قال رب ارى في الالواح امه من هم منهم بحسنه فلا يعملها كتبتها له حسنه فإن عملها كتبتها له 10 إلى 700 ضعف، ومن هم بسيئة فلم يعملها ما كتبتها عليه شيء فإن عملها كتبتها عليه سيئة اللهم اجعلهم أمتي يا رب. قال يا كريم إنما هم أمة أحمد. قال يا ربي أرى في الألواح أمة يأكلون صدقاتهم، يعني الغني يعطي الفقير ولا يكون عنده، لكن هناك كانوا يطلعوها قربان فوق الجبل وتنزل عليها صاعقة. اللهم اجعلهم أمتي يا رب. قال ابن عباس وصف 11 صفة لمن قرأ عنهم في التوراة والله يبلغ كلمه أنهم هؤلاء أمة أحمد. أقسم ابن عباس راوي الحديث أن موسى ألقى الألواح من يديه قال اللهم اجعلني من أمة أحمد. اللهم لك الحمد. اللهم لك الحمد أن جعلتنا من أمة أحمد. يعني شيء. ومما زادني فخرا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن أرسلت أحمد لنبي. دين جنة سهل، دين جنة سهل. ونشأنا في بيئة مسلمة فيها أذان وفيها 5 صلوات وفيها من فضل الله ناس مسلمين وفيها العلماء وفيها المحفظين وفيها المحجبات وفيها المساجد وفيها الفضائيات الحديثة هذه اللي تبث الخير. والله لو سجدنا لله على الجمر ما أدينا حقه نحوها. هذه نعمة لا تدنيها نعمة. أنا أقول لصاحب كل هم أو غم كفى بالإسلام نعمة، أشكر الله على هذه النعمة بس، فالحمد لله أننا مسلمين. يبقى منافق
نعم. ولا يقرأ القرآن كمثل الريحانة. نعم. منافق يقرأ القرآن. نعم. يقرأ القرآن كمثل الريحان. الريح طيب لأن القرآن في ذاته ريح طيب، لكنه هو مر المذاق، لأن إذا عملناه وجدناه مر، لكن إذا سمعنا منه القرآن. إذن الإيمان أستاذنا الدكتور، هنا النبي صلى الله عليه وسلم يقول طعمها طيب على الأترجة، وذاق حلاوة الإيمان. لو ما ذاق كده الله يرضى عنا. ولذلك اللي ذاق حلاوة الإيمان، وقال العلماء من ذاق عرف، اللي تذوق ده سبحان الله العظيم. مثال يعني لما عكرمة بن أبي جهل يجي عليه في اليرموك الساقي ليعطيه ليشرب وهو منجندل على الأرض، أوشك أن تفارقه روحه شهيدا إلى رب، ولا أعطي أخي فلان، بعدين أعطي أخي فلان، أعطي 6، والسابع كان عكرمة مرة أخرى، فوجد الساقي أن 7 قد استشهدوا لأنهم يريدون الشرب من حوض الكوثر، خلاص زاهد في ماء الدنيا الملوث، وعايز ماء نقي، ماء قراح، ماء ليس كالماء. فهذا الإنسان ذاق طعم الإيمان، فاللي يتذوق طعم الإيمان ده يعني أولا الإيمان يحس ولا يوصف، زي الرائحة الطيبة أيضا تشم ولا توصف. ولا في الزهرة يعني يقول لك رائحتها جميلة، زجاجة العطر هذه رائحته جميل، طب صفه لنا. زي الهواء كيف يوصفه؟ لا يوصف الهواء، واحد هواه كذا لا يوصف. فهكذا فالإنسان سبحان الله العظيم لما يتذوق طعم الإيمان يجد هذا على جوارحه. لما سهل بن عبد الله كان يصلي مع خاله، كان قاعد عند خاله حاتم الأصم، فعنده 12 سنة، فجاء ولد مذعور بالليل هو وخاله وزوجة خاله يقوموا الليل، فقال أنا أتمثل بهم يعني. فلما سجد مرة وذهب لخاله يشكو، قال يا خالي وأنا ساجد شعرت أن قلبي قد سجد معي. قال عنده 12 سنة صف سادس. فلما قمت أو رفعت وجدت قلبي ما زال ساجدا. فلما سجد المهم وأنا الآن أكلمك وأشعر أن قلبي ساجد ما تحرك من القبلة. قال هكذا يا بني إذا سجد القلب بين يدي ربه لن يرفع إلا يوم القيامة. خلاص استمر. ده ذاك وعرف وسلك. طب التربية التي أوصلت ابن سادس ابتدائي ده، هذه التربية تربية منزل وأسرة ولا مجتمع ولا جهود متضافرة؟ تضافرت الجهود كلها من المال الحلال، من الأب الصالح، من الأم الصالحة، من أصحاب الهمة العليا، من شيخه، من دور المسجد، من المجتمع، من الذين يغضون أبصارهم ويغضون من أصواتهم، والذين يعني يمشون على الأرض هونا، والذين لا يتعدون حدودا لهم في التعامل، والذين برغم ذلك يشعرون أنفسهم بالتقصير. هكذا نشأت، ليست نبتة كده يعني طلع لوحدها كده، ما ينفعش. طيب حتى أستاذنا يكون في نوع برضو من النقد الذاتي، يقولوا أن الدعاء والأصحاب الفضيلة السادة العلماء بيوجهوا نصائحهم إلى كل ضعف المجتمع، لكن ندخل فيما يخص حفظة القرآن. أحيانا ترى في حفظة القرآن نظرا للنعمة العظيمة التي هو عليها فتلاقي أصابه شيء من الكبر. هذه مصيبة. إذا دخل القارئ أو الحافظ أو العالم أو أي إنسان ذرة من كبر أو ذرة من حسد، كان شيخنا الله يرحمه الشيخ غزالي يقول لشهوة الزنا في قلب شاب جامح أهون عند الله عز وجل من ذرة حسد في قلب عالم لأخيه. أعوذ بالله. طبعا. أعوذ طب بالله. كيف يثمر العلم؟ شوف الجملة اللي تكتب ما الذهب هذه. والله احنا أصبنا في الشيخ محمد الغزالي، أصبنا إصابة كبيرة والله. الأمة لم تستفد من الشيخ محمد الغزالي، وأنا أرى أن هذا الجبل الكبير سوف يتعلق في رقاب الحكام المتتاليين وأولياء الأمور الذين لم يتركوا الشيخ يتبوأ مكانه من التربية. لأنه كتب من أيام الملكية، هو كتب في الأربعينات ما يصح أن يقال في الألفية الثالثة 1948 بالضبط. اللي كتبه في 48 يصح أن يقال في سنة 3048 لا إله إلا ميلادية حقيقة. لأن المبدع دائما كما قلنا في حلقة سابقة المبدع محارب، وبمقارنة أي إنسان ليس يعني هوى تبع الشيخ ولا غيره، لو قول أن أي عالم في القرن العشرين
بالشيخ الغزالي هذا يجرح مقام الغزالي رحمه الله عليه. رحمه انا الله. اقول هذا وانا والله شهيد على ما اقول. رحمه الله. يعني انا يعني لا لست في مكانه المقارنه بين عالم وعالم، فانا اقل من هذا، لكن لفهمي وتفهمي لفكر الشيخ، وانت اقرب الناس الى فهم فكره والتبحر فيما كتب وفيما قال رحمه الله. يعني ترى ابداعا الهيا وضع في ذهن الشيخ وفي قلبه، فوجدنا هذا النتاج العجيب. من لو اجتمعت امه من العلماء ان تكتب ما كان يكتبه الشيخ في مقال صغير والله لعجز حقيقه. طيب ايضا ارى احيانا ابنائنا ليه في اصبح امر عوج. يعني مثلا تجد نتكلم على سن 12 سنه، احد اولادنا عنده برضه في نفس العمر او يزيد سنه، ولما غضب من امي وحفظ القران يقول لها انا التاج بتاعي مش هحطه على دماغ حد يوم القيامه. يا الله لا. يمن على امه. وكل هذا هوس طفل زي بعض. يعني احنا برضو يعني يجب ان نحتضنه، لان ايضا هذه بدايه سن البلوغ، بدايه التمرد. هو حفظ للقران حفظ، لكن هو لم يدرك بعد معاني القران. هو اصبح كاسيت، يعني حاول القران اصبح مصحف، اصبح نسخه كاسيتيه. يعني مش نسخه مصحفيه، هو نسخه نسخه سيديهيه او قرصيه كما اذا جاز التعبير. فهذا النسخه القرصيه لسه تنقصها بس شويه التربيه من القران ان شاء الله. وربنا ان شاء الله هيحفظه باذن الله ويحفظ اولاد المسلمين يا رب جميعا ان شاء الله باذن الله. المنافق والعياذ بالله لا يقرأ القرآن، كالحنظلة، لا طعم ولا ريح، لا طعم مر، طعم مر والعياذ بالله منافق وما فيش ريحه. فاي خير تاخذه يعني. ولذلك لما يطلع كده يقول لك ايه، انا ارى مثلا ان قضيه الناس بتوع الدين دول ان هم الحقيقه ضيعوا على الامه. طب ده في اي ميزان تضع، يعني في اي خانه تضعه. هو مش كمان يعني مش اذا ابتليتم فاستتروا. يا اخي لم الدور شويه زي ما بيقولوا بالعاميه المصريه، عيب عليك. لكن انت مش جاي اللي عند المصابيح الامه سبحان الله يا اخي، ده الفراش لما يجد المصباح بيحوم حوله وقد يكون هلاكه فيه، فلماذا انت تريد ان تطفئ مصابيح الامه؟ يعني سبحان الله. فهذا الذي يعني هو له مؤمن هو منافق والعياذ بالله بوجهين، ورغم لا يقرأ القرآن. يا أخي حتعطر لعل كلمة تخترق هذا القلب القاسي فربما تحوله إلى قلب نظيف من عارف. طيب هذا المنافق لو نظرنا إليه نجد أنه يعني متسق مع نفسه، هو منافق ولا يقرأ القرآن. المنافق الذي يقرأ القرآن لما يقرأ القرآن وهو منافق؟ لا قد يتكسب به، لأن القرآن أيضا وسيلة تكسب والعياذ بالله. لو أنه يعني الاتجاه بتاع النية يعني تذهب بعيدا عن اتجاه القبلة العادية اللي يجب التوجه اليها، والعياذ بالله يصير القرآن وسيلة رزق له، فهو يريد أن يجمل كلامه. طبعا احنا ياما في كم من الزعماء كانوا يبدأون الخطابات بتاعتهم بآيات من القرآن أو يختمون القرآن، ولكن هو ضد أهل القرآن، فكيف تتسق هذه يعني؟ طب ضرب مثال بسيط خالص. آية الوضوء بعدها بضع آيات تحدث السرقة، تقريبا ما في صفحة واحدة. دي أول الصفحة وده آخر الصفحة، صح؟ تقريبا. لماذا عندما نقرأ آية الوضوء هذه نذهب فورا لتطبيقها كما هي؟ فرائض. تمام؟ فرائض. اقطعوا أيديهما. طيب السارق والسارقة لما جاء الأمر لما إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا، قمنا غسلنا. ولما جاءت آية القتل لا والله أصلا بصراحة مش عاجبني الحتة دي، لا أنا عجباني حكاية الوضوء دي، لكن قطع يد السارق دي مش لطيفة. طيب وكان الحسن البصري له منطق لطيف لما خرج فوجد بيحد يد سارق فتبسم. فالإمام عجيب يعني تتبسم يعني؟ قال عجبا، سارق السر يحد سارق العلم. هو مين بيحد من يحد من؟ طب انت خايف ليه يعني هل انت قريب له؟ هل في شبه يعني؟ هل الجينات واحده؟ الكروموسومات هل البطن الولاده واحده يعني؟ هل انتوا توأم في ايه؟ طب انت زعلان؟ يقول لك بالضبط زي ما كنا قاعدين في المسجد، يا اخي اللصوص دول والله واحد يجي عيب يا استاذ يعني. طب انت زعلان ليه؟ فهكذا. فانا آية الوضوء
مطبقه عند الكل، فورا اغسل واسبغ الوضوء وخلل الاصابع وما شاء الله، ونسال عن المستحبات والمكروهات والمندوبات والمبطلات وكده، تمام. وايه السرقه ولا كاننا قراناها. نعم. الا ينطبق علينا نؤمن ببعض الكتاب؟ فضلتك لفت انظارنا الى قضيه عظيمه، قضيه الجوار. ايضا كتب عليكم الصيام، ايوه، وكتب عليكم القتال. فلماذا صمنا ولماذا جيت قضيه قتال؟ لا قتال من يوم والفعل هو تمام. تمام. شوف، نحن يعني انصاف مسلمين، عشان بس اذا كنا نقاعد القواعد يعني ما حد يزعل يعني، ما مش كله رقائق يعني، لازم برضه ايه حكم كده. انا فوق استفيق في نفسي على الاقل يعني لماذا انا اؤمن ببعض ولا اؤمن ببعض؟ اقول لك شيء يعني، هو معذره يعني، المرأة الغير محجبة عندما تأتي للصلاة ماذا تصنع؟ تتحجب، تغطي نفسها. فإذا انتهت الصلاة في العمل كأنما إيه انتهى هذا الدور، فالألعب دورا آخر. هذه تقرأ القرآن، والقرآن طعمه ريحه طيب، ولكنها هي مريرة في الطعم. بس أنا يعني أنا هذه عندما أنظر إلى بالضبط كده، أنا يا ربي عجبني الصلاة وعجبني الوضوء وعجبني الصيام، لكن حكاية الحجاب دي فيها قولان. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. تضيف لها لآية الأحزاب هذه آية النساء: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. أما صور 20 نوع من أو 100 نوع من الحجاب هذا استعباط. طيب أستاذنا، لو سألنا سؤال في جموع المسلمين وقلنا من الأمم قال سمعنا وعصينا؟ بني إسرائيل. يقولوا اليهود على طول فورا. طيب واللي بيتعامل بالربا ده؟ سمعنا وعصينا. وترفض الحجاب؟ سمعنا وعصينا. ترفض الحجاب. والذي يأخذ ميراث أخواته؟ سمعنا وعصينا. سبحان الله، لتتبعن سنن من كان قبلكم، هي نفس القضية. طيب فضلتك أحيانا تضرب المثال يعني فتضع يدك على الجرح، اللي هو لا يأخذ ميراث الأخوات ولا يقول لك إيه تعال نرضيهم. لا ما تاخدوش ارض، ما حدش يزرع ارض الحج فلان، لا اخده مقابل، لانه وجد اباءه على امه وهو على اثار من المقتدين. بس خلي ابوه ينفعه، خلي جده ينفعه، خلاص. ده ضل واضل، وتطلع ذريتك يكره. ليه الكراهيه في المجتمع مستمره؟ لاننا كلما ابتعدنا عن النور ضلت بنا السبل. هي كده فتفرق بكم عن سبيل. تفرقنا ليه؟ لان يعني والمتعارف بيننا كإلف الأعراف هذا أقوى عندنا من الدين. بس فلما يكون أقوى من الدين خلاص يقول لك نودي وشينا الناس فين؟ أدي أرض الحاج فلان الله يرحمه أبويا للغريب، والغريب ده زوج أخته. أنت مالك أنت؟ هي حقها ولا مش حقها؟ وهي دي مش بنت الحاج فلان؟ لا ازاي؟ ما هو خلاص، ما هي نفس القضية. هو نفسه يعني في مؤتمر الاسبوع الماضي كنا بالعنف الاسري، بتكلم ان بعض من الامهات او الزوجات بتلد البنت الرابعه وعند البنت الخامسه تذهب خالتها وعمتها لتطيب خاطرها. اجرك الله، ربنا يعوض عليك بالخير، باذن الله يجي الولد ان شاء الله، اصبري واحتسبي، هذا قضاء الله وقدر. بالضبط كانها في مصيبه. فوقفت احدى المتحدثات في المؤتمر وهي استاذه كبيره يشار اليها بالبنات، قالت انا ابويا طلق امي لان انا كنت رقم 5. تطبيقا لكلامك لأن انا في بيئه في دوله ما مسلمه عربيه، ابويا طلق امي لان كنت رقم 5 من البنات، البنت رقم 5 فطلق امها. طيب يبقى بالله عليك طيب اين الدين من هذا؟ فبالتالي هذا الذي ينظر الى المراه بهذه النظره وهذه البنت بهذه النظره كيف يورثها؟ يبقى نرجع لقضيه ايه؟ لقضيه يعني النساء للحلب والصرش. نعم. طيب أستاذنا فضلتك أشرت إلى قضية مهمة، أنه المنافق الذي يقرأ القرآن إنما يقرأه لعرض زائل في الدنيا يتكسب، وهو حجة عليه أيضا، حجة عليه مصيبة ثانية. نعم. يعني هو يتكسب به أحيانا وهو حجة عليه أن يقرأه، يستكثر من حجج الله عليه والعياذ بالله. الله يفتح عليه. طيب في نقطة هنا عايزين نوضحها، أنه بعض المحفظين يتحرج من أخذ الأجر على القرآن الكريم،
طيب المحفظين دول لو ما خدوش اجور، من الذي سيحفظ القران؟ لا هو لو لم يكن له الا هذه المهنه، ما يعني انا من الواجب اغضب من الاب او الام اللي يتصل بيا يقول يا شيخ عندي محفظ، اعطيه كام في الساعه؟ اقول له يا اخي بالله عليك لو هتعلم ابنك تنس، سكواش، بيانو، احنا خلينا بس ما احنا عايشين في مجتمع، هتعطيه كام؟ يقول لي كذا. قلت طب يعني زودها شويه بتاع القران، بتاع النوته، زودنا بعدها بتاع النوته دي النسخه الموسيقيه. طب واللي جايك بالنسخه القرانيه، بالنوته الاساسيه، نعم، اللي هتهديك وتحط التاج على دماغك ودماغ اللي خلفوك. بالله عليك يعني ما يستحقش البركه؟ نعم. لماذا ينظر الى هذه النظره؟ خليه زي مدرب التنس بس، خليه زي مدرس الفيزياء. ايا كان لا مدرس الفيزياء حاجه كبيره شويه. لا يعني انا اريد ان اقول ان لابد ان ينظر الى حمله القران والى حمله لا واحد يحمل القران في داخله، عايز اكتر من كده ايه؟ سبحان الله العظيم. فيعني نسال الله ان يفيقنا من غفلتنا، وان نقدر. نحن لا نقدر اشخاص، نحن نقدر ما يحمله. هو انا لو ظلمني واحد معذره عشان اعفو عنه، انا لو استشعرت للحظه ان هذا خليفه الله في ارضه، والله انا اكيد مش هزعل منه. نعم يا اخي الوزير لو بعت لي مدير مكتبه هحترمه واحترامي للوزير، نفرض رئيس الدوله او رئيس الوزراء بعت رساله او مش بعت رساله، حتى بعت في اعزاء او مناسبه، انا مندوب الرئيس، هو اين يجلس هذا الرجل؟ تحت اللافته المكتوب عليها مندوب الرئيس بس. فما بالك بان هذا خليفه الله في ارضه وهو اي بشر. نعم، طائعهم وعاصيهم. اذا نظرنا الى هذا يعني استفقنا. نعم. اذا القران الكريم يمثل المسك الذي يضوع شذاه في المجتمعات المسلمه. نعم. والانسان الذي حرم نفسه من القران حرم نفسه من طيب الرائحه، وإن بقي له اصل الايمان. هو اولا هو الانسان عندما كلما ابتعد عن القران كلما ابتعد عن شحن البطاريه بالشحنه الاساسيه. الجسد اذا لم ياكل ولم يشرب اياما 3 هزل وسقم وادركه المرض ثم الموت. القلب اذا لم يدخل القران فيه كل يوم كما كان البصير يفعل ايام، يفتح المصحف ويجدد العهد مع ربه ثم يغلقه عشان بس عينه تقع عشان كده ياخذ العهد. ما هو ده العهد. لكن انا لو وصيت ابني وصيه، قلت له احمد يا ابني خلي بالك الوصيه دي اهم وصيه لك، وحطها في علبه مذهبه ومفضله، وكل شويه بعد ما يموت يفتح العلبه ويقول ايه وصيه ابوي، وبعدين يغلقها تاني. طب كيف ولم يقراها؟ او اذا قراها ما نفذ الوصيه التي هي فيها، كيف استفاد احمد من وصيته؟ يعني نفس القضيه. الله عز وجل اعطانا هذا المصحف، هو وصيه نضع في المفضل والمذهب وبعدين وفي المتاحف، لا والديكور في السياره، وتحت طبعا وفي المحل. لا وبعد كده يا مولانا بيحطوا تحت دماغه عشان ما يشوفش كوابيس. بس بالله عليك، فماذا اقول له؟ هذا هو نفسه كابوس، فيجيله كابوس من بره ليه؟ هو ماده خام للكوابيس، هو نفسه كابوس على يعني يا راجل يا مؤمن، ده ابو نواس كان متزوج واحده تطلع الاسرار بتاعته، ويقعد ورا الستاره كنت تسمع اي اخبار ويقولها تروح نشرها في المنطقه. فاول ما قعد مع صاحب له عايز يقول له سر عن امير المؤمنين، فضرب الستاره بيده وقال تنحي فاجلسي عنا بعيدا اراح الله منك العالمين أغربالا إذا استودعت سرا وكانونا على المتحدثين. فنفس القضية، هذا إنسان غربال إذا استودع سرا كانونا على المتحدثين، كابوس في ذاته، فكيف يوضع تحت رأسه المصحف كي يهدأ؟ الهدوء بالعمل بما في المصحف. وقال ربنا ليبلوكم أيكم أحسن عملا، ما طلب منا أكثر أعمالا ولا أخلص أعمالا، أحسن عمل. القرآن الكريم حبل الله المتين وصراطه المستقيم، من قال به صدق، ومن حكم به عدل، ومن دعا إليه أجر. أنية وعطروا بها بيوتكم وعطروا بها مجالسكم وزينوا بها أسماعكم وأخلاقكم. وعلينا أن ننظر في أولادنا، أن ننتقي من أولادنا النجباء الذين يتحملون هذه الأمانة،
ليس شرطا أن يحفظ الكل القرآن الكريم، ولكن أن نتخير من يصلح لحمل هذه الأمانة. فمن حفظ القرآن ألبس والداه تاج الوقار يوم القيامة. قال شراح الحديث: هذا في من حفظ، فما بالكم بالحافظ؟ فلا تفوتنا في أنفسنا ولا في أولادنا. اسأل نفسك أنت من الآن ما هي علاقتك بالقرآن الكريم، وكن صادقا. بعض الناس إن صدق سيقول علاقتي بالقرآن مبتوتة مقطوعة، وفي بعض الناس علاقته بالقرآن سنوية بالسين، يعني مع كل رمضان إذا جاء رمضان تذكر المصحف ورجع إليه. ولكن هناك من خلق الله عز وجل الحال المرتحل الذي كلما انتهى لا يلبث أن يبدأ. فقد كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه إذا ختم ختمته وقرأ سورة الناس بدأها بسورة الفاتحة مباشرة، ويقول: أخشى في هذه البرهة أن أكون ممن هجر القرآن. هجر القرآن هجر في التطبيق والأحكام والمحاكم والتنفيذ، وهجر في تطبيق أخلاقي وفي تطبيق المعاملات القرآنية، وهجر للقراءة. وقال الرسول: يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا، إياك أن تكون ممن يشكوهم رسولنا إلى رب العزة والجلال. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم ألا يحرمنا وإياكم مجالس القرآن مع أهل القرآن. عايز من فضلتك دعوة لأولادنا في حفظ القرآن الكريم. أنا يعني هقول لمحة بسيطة وواجب، يعني ما دام أخذته من كلام فضيلتك. من المشاهدين والمشاهدات نوى نية صادقة أنه يشير إلى ولده فلان وابنته فلانة أن يكون من الحافظة من الآن، يعني هذه يعني مسؤولية. يقول أنا من الآن أخذت من كلام فضيلة الشيخ محمد وضيفه في أمامه أن إن شاء الله رب العالمين أن الولد فلان وده دول إن شاء الله الحافظة بتوع الأسرة. أستاذنا فضيلتك ما تقوله من علم التربية العالي هذا. العوام، أنا رأيت العوام في الصعيد الناس البسطاء كانوا يقولوا إيه، أنا الواد ده وهبه للمصحف. الله أكبر الله أكبر. ويؤجر بنيته. نعم. حتى ولو لم يحفظ. حتى ولو لم يحفظ. فإن شاء الله وأولادنا نابهين وفضلاء. وجه أنا أريد أن أقول أن كل أسرة يجب أن تنتدب ولدا أو بنتا على الأقل يكون في الأسرة دي حافظ لكتاب الله، يعني يصنع الخير كله لهذا البيت من جراء هذا الولد وهذه البنت. ودي إن شاء الله تكون أمانة في هذا البرنامج إن شاء الله. إن شاء الله، والمجالس بأماناتها، وأسأل الله أن يعيننا وإياكم على ذلك. أترككم في أمن الله وأمانه على أمل بلقاء قريب قادم، ورحمة الله عليكم وبركاته. إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. سعودية فقط على 33 85 85 85. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين، أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة جدا من حلقات الشركة السعودية للمنتجات العصرية. النهارده يا جماعة حلقتنا حلقة التقدم، حلقة التواصل، حلقة العروض، حلقة التخفيضات، حلقة جامدة جدا كلنا مستنيينها السنة دي. حلقة خاصة جدا بموسم الحر جدا اللي احنا فيه. أستاذ خميس الباشا، إيه موضوع الصيف اللي معانا السنة دي؟ الصيف السنة دي جامد جدا، والحر كمان جامد جدا. ناس كتيرة جدا ما بتعرفش تعمل شغلها في الصيف، ناس كتيرة جدا ما بتعرفش تنام في الصيف، ناس كتيرة جدا ما بتعرفش تذاكر في الصيف. علشان كده الشركة السعودية النهاردة جايبة لحضراتكم عرض مميز جدا جدا، وهو عرض المروحة. عرض المروحة اللي احنا بنقدمه النهاردة بيختلف عن كل اللي موجود في السوق، لأن منتجنا النهاردة احنا بنقدمه في 3 مفاجآت لأول مرة من الشركة السعودية. أول مفاجأة
فيهم طبعا السعر زي ما حضراتكم عارفين، وزي ما دايما عودناكم على سعر مميز جدا. مفاجأتنا النهارده في السعر، علشان كده بدعو حضراتكم لمتابعة الحلقة كاملة معانا علشان تتعرفوا على بقية مفاجآت الشركة السعودية النهارده مع المروحة السحرية اللي احنا بنقدمها النهارده في عرض خاص جدا. استاذ خميس الباشا، اهلا بيك. اهلا بيك يا استاذ محمد. من شويه كنت سامع حضرتك عمال تتكلم على الحر والصيف وبتاع، وجايب حاجات معاك جامده جدا.